بنات الجزائر، يا بنات الجزائر، يا بنات الجزائر، يلي خليتوا فكري حاير. يا بنات الجزائر، يلي خليتوا فكري حاير. السلام عليكم خوتي، السلام عليكم خياتي، أزول فلاون، اهلا وسهلا بالجميع. خوتي، حطيت لكم في بداية الفيديو un clip لسامي الجزائري الله يرحمه. هذا الكليب هذا يا خوتي il a été réalisé en 1987، في 1987. Effectivement, اليوم خاوتي c'est le 3 avril 2022. اليوم c'est la date anniversaire تاع الوفاة نتاعو خاوتي. نعم خاوتي، سامي الجزائري توفى le 3 افريل 1987، الله يرحمه ويوسع عليه. خاوتي، خليكم معايا تشوفوا واحد التقرير درتو مع خونا بوعلام قانوني، le neveu de Sami Jazairi، de son vrai nom Ali قانوني. قبل ما نديكم تشوفوا هذا التقرير، حبيت نقدم لكم واحد المعلومة حصرية. على كل حال، معلومة حصرية اللي حتشوكي بزاف الناس. خوتي، هذا الكليب هذايا سامي الجزائري jamais شافو. نعم يا خوتي، مسكين jamais شاف الكليب تاعو. بدون اطاله خوتي، خليكم تشوفوا le reportage. باذن الله، ان شاء الله راح يفيدكم ببعض المعلومات حول وفاه سامي الجزائري. À tout à l'heure خوتي. شو يا عمرو. خوتي، العودة في الحديث، رانا مع خونا بوعلام، نخليكم يقدم نفسه. على كل حال، خويا بوعلام، كي راك؟ الحمد لله، السلام عليكم. واسمني كانوني بوعلام، تيزي وزو، وليد اخ سامي الجزائري الله يرحمه. تا هو ال neveu تاعو. Oui, je suis son neveu. رانا هنا في بيرتوتا وين صرا الحادث مرور وين مات فيه الله يرحمه سامي الجزائري. En quelle date؟ Le 3 avril 1987. À quelle heure؟ 6 heures du matin. 6 تاع الصباح، فتح يا رزاق كما يقولوا. تحيا رزاق، هو غير ما تنفطن، سبحان الله العظيم، والله العظيم. سبحان الله. خويا بوعلام، نسقسيك، on va dire 1987، جازوا سنين. 35 ans. 35 ans. قلت لي مقبلات انه هذه الطريق ما تحبهاش بزاف. Exact، ما زدتش وليت من هاد الطريق هذه، غير كي نجوز بليده ولا تعرف. الطريق هذه شفاتني انا، j'ai un traumatisme، تفرفش شويه، والله غير خليت كلش. تسمى الطريق هذه قعدت comme un cauchemar. Oui. Un lieu du drame، c'est le lieu du drame. يعني ما حملتش يعني تولي لهنا، ما عاودش وليت كاع depuis 1987. الله ما وليت يا شيخ، غير جبريل. كي نجوز بليده جوز تولي طريق. Exactement وين exactement؟ Normalement هنايا اللي كانت جاي من الجزائر. جا مليح. جاي من العاصمه. D'accord. باش يروح البليده. D'accord. هكذا. D'accord. 6 heures du matin، دايم الله في ملكو. الحادث كيفاش صرا؟ يعني اذا تقدر تعطينا صوره تاع الحادث. على حسب la gendarmerie كانوا يهضروا، y avait دخل في واحد 204 break. 204 break à l'époque. Oui، هما واقيل من الحراش la famille هذوك. الله. ما سلكوا؟ كان اللي ما سلكوش. الله يرحمهم الله كاع. يرحمهم ويعافيهم كاع، tout le monde est mort هذاك النهار. حادث مميت. مميت exactement، الله يرحمهم ويعفي عليهم، هما مسبقين وحنا ملاحقين. على كل حال يعني c'est tout à fait normal que كاع حين نروحوا مع هاد الدنيا، اي parce que كاين واحد الدعايه اخويا العزيز. قالوا ان حادث المرور تاع سامي الجزائري، de son vrai nom علي قانوني. علي كانوني. قال لك كان في حاله سكر. ها jamais، jamais ça، jamais، ماشي كي انا وليد، انا خو وليد. باش نخليوها شهاده. هذه كاش منها، نحلف والله العظيم. جبريل. غير كان يصلي، غير راح نضيف والله. الحمد لله. Parce qu'il a senti sa mort. Absolument. والله غير. قلتها لي قبيلات. Il a senti sa mort. انا تاني عندي شهوده في تيزي وزو. J'avais le pressentiment 6 mois avant sa mort وهدرتها لاحبابي intimes. كيفاش هذه il a senti sa mort؟ واش قال لكم؟ واش خلى؟ واش؟ نطق واحد قال heureusement، زعف شويه هكذا، قال heureusement je vais quitter ce monde bientôt، je vais quitter ce monde cruel. على باليش كان. Ce monde cruel، سبحان الله. بصح هو قال لك trop bon هكذا كيما كان بزاف يا صاحبي. عنده اللي ما يحبوش. C'est normal. الدنيا كيفاش. الدنيا فيها وحوش، bien sûr. فيها فيها وفيها وفيها، رانا نتخبطوا كاع فيها هذه الدنيا. Bien sûr، bien sûr. سامي الجزائري رحمه الله زاد في تيزي وزو، la Haute-Ville، وين قرا تماك حتى نوصل ل 25 ans، راح لفرنسا. Y avait un autre مازالو حي، مازالو في قيد الحياه، مصباحي رشيد، رشيد المصباحي، هذا يغني بالوتار، بالعود، وانا نقول بال mandole، il chante bien aussi، il chante kabyle. هكذاك راحوا en 68. Ils ont immigré ولا؟ Oui، ils ont immigré، خدموا تماك في les cheminots، قال لك خبطوا شويه هاك تعرف، من بعد ربي العالمين فتح لهم بيبان. خويا بوعلام، خويا بوعلام، كاين une information capitale ديتها لي y a une petite semaine de cela كي تكلمنا مع بعض في التليفون. يعني هذيك l'information هذيك ça m'a beaucoup intrigué بالبزاف. Le fameux clip هذاك اللي داروا، اللي معروف، يعني الكليب تاع le titre تاع يا بنات الجزائر، يا بنات الجزائر. يا بنات الجزائر يا اللي خليتو فكري حاير، يا بنات الجزائر يا اللي خليتو فكري حاير، على زينكم نقول با. خوتي هذا خونا بوعلام، استنى، je coupe، قطعت لك الكلام. خونا بوعلام est un artiste. هذا الكليب هذايا نعاودوا نقولوا لكم بعد. داروا هذا الكليب هذا، داروا سمانه قبل ما يموت. وما شافوش. وبالجمعه، بالجمعه جاز في التلفزيون. Vendredi من قبل 3 افريل، هو ما شافوش. سبحان والله. الله. ما شافوه. مسكين. Parce que télévision بكري ما كاين pas portable. شوف، والله ما شافوه، ما شافوه. سبحان الله، هذه الشهاده نتاعك. Oui، الله اكبر. Bon، جابت المرسيدس هذيك، جا على بالو بلي فات، il a klaxonné. اه، klaxonna لك ليك. ليا، bon، للدار. خرجت انا. قال لي واش فات؟ قلت له اه فات. قال لي كيف؟ قلت له روح بالجمعه يفوت، الجمعه الماجيه دايم الله. سبحان الله. أو ما دايم الله، نعم. ما شافوش parce que C'est dommage. Et on va dire que le clip تاع سامي الجزائري، c'était l'un des plus beaux clips تاع اللي جازوا في القناة الجزائرية، يعني على كل حال. الله يعني يرحمه، الله يرحمه. Une présence, un charisme, c'était un bel homme. Là, c'est bien dommage. غير الموت ديالو غير m'a perturbé، على بالك تروشت كاع، وليت الطريق ما نعقلهاش وليت. Jusqu'au jour d'aujourd'hui يعني. والله غير حتى اليوم بقاو les séquelles، والله العظيم. Bon، c'est lui qui m'a élevé، هو اللي رباني انايا، انا ما رباني لا بابا لا يما، c'est lui et sa mère، ma grand-mère. على بالك خويا بوعلام، انا سامي الجزائري. Il a pratiquement l'âge de mon père. الله يبارك، الله يبارك. Il a pratiquement l'âge de mon père. الله يبارك. Alors نتفهم يعني واش راك تحكي لي، راك تقول لي il vous a élevé comme un papa. Oui، كليت من يدو يا خويا، كليت من يدو، ما نكرش، ما تنكرش مش النهار غير عيون العميان. خويا بوعلام. خويا. Vraiment, sincèrement, حوست عليك العام اللي فات، على كل حال ما كتبش المكتوب باش يعني qu'on puisse rendre hommage à سامي الجزائري العام اللي فات. يا خويا، بالمكتوب. المكتوب هذا العام. يطول عمرك خويا العزيز. اجمعين ان شاء الله خويا. الشعب الجزائري راح يشوف هذا الفيديو. ان شاء الله ها. يعني راك فاديتنا بواحد المعلومه لا لا يعني لا لا. جد مهمه، ويعطيك الصحه خويا. خليك الكلمه الاخيره. الكلمة الأخيرة، الله يستر بلادنا العزيزة. إن شاء الله. عليها. ان شاء الله. وشعبنا قانيت، والله يحط الرحمة رب العالمين إن شاء الله، إن شاء الله. تاع الناس ونولوا نتحبوا كي زمان. ان شاء الله، ان شاء الله. Oh, l'amour يا خويا، l'amour entre les individus. Ah oui. كان واحد الحفزه حبيت تهديها الموطن المخفي، قلت لي قبيلات. وشنها؟ نسيت. نسيت خويا. يعني قول لي. Pouvez imiter facilement la voix تاع Ah oui. Je laisse le public découvrir l'imitation تاع J'imite tout le monde انا. Allez-y مالا، تفضل. Alors نيميتيو الشرطي المخفي. ايوا. السلام عليكم. كي جيت حبط من الحبطيه تاع بير موندراس، يا هل ترى البلاكه اللي كانت على اليسرى نتاعك شفتها ولا ما شفتهاش؟ ما شفتهاش، ما شفتها، انا جيت. ماذا بك تعطي لي الوثائق نتاع السياره ديالك، وعندك خطيه؟ ما عندك حتى خطيه اخو. الله يحفظك بوعلام، الله يحفظك، شكرا لك خويا. ان شاء الله bon retour à تيزي وزو ان شاء الله. على خير، طريق سلامه خويا العزيز، على خير.